السلام عليكم، مساء الخير ومرحبا بكم في الفيديو تاع نهار اليوم. اول حاجة قبل ما نبدا في الفيديو حبيت نطلب منكم الاعتذار لهاد فترة الغياب هذه اللي ما كنتش فيها حاضره، انه عندي بزاف قهاوي، قرب رمضان زدنا nettoyage راكم تعرفوا. المهم اليوم راني حنديكم لواحد القهوة تاع العمرة، نشارك معاكم واش حطوا واش ما حطوش، وهكا تقدروا تدوا افكار. هنايا كي وصلنا كيما راكم تشوفوا la malle راهي معمره، الله يبارك، كل واحد واش جاب، كل واحد كيفاش طريقه تاعو اللي حب يهني بها. كاين اللي حب يدي un cadeau، كاين اللي حب يدي fruits، كاين اللي حب يدي التمر، كل واحد كيفاش يحب يهني. انا يدي التمر parce que كان كل واحد فيهم واش دا، كاين اللي دا البريوش، كاين اللي دا الكاطو، كاين اللي دا الفاكهة، donc ما خلاوليش الاختيار، اي رحت نشري التمر هكذا ما ندخلوش يدينا فارغين دار الناس. هنايا كي دخلنا شوفوا كيفاش لقينا les tables كانوا très très bien présentées. كما راكم تشوفوا كانوا حاطين القراع هذوما صغار تاع ماء زمزم، الكيسان تاع القهوة، الكيسان تاع لاتاي، وحطوا لنا في هذوك البوايط صغيورين حبه ولا زوج حبيبات عجوه. هدايا l'autre côté داروا فيه les tables كانوا bien décorées ب les bouquets de fleurs، و la présentation كانت la même، يعني واش حطوا لنا في هاد الطابله حطوا في الطوابل الاخرين، يعني كانت القعدة جميلة جدا، والناس تاني رحبوا بينا كيما يحب الخاطر، الله يعطيهم الصحة والهنا ان شاء الله. في le service يا حبيباتي اول حاجة بداو بها هي ماء زمزم، كل واحد فينا عطاولو الكاس تاعو يشربو. Normalement في القعدة تاع العمرة اللي رحت لهم la plupart كامل يديروا هكذا. ما نعرف نتوما عوايدكم كيفاش تمدوا الماء زمزم، est-ce que تمدوه في الدخلة ولا كي يكونوا رايحين الناس تعطوا لهم الكيسان. انا تقريبا عمرات كاع اللي درتهم، يعني اللي هنيت لهم مؤخرا كامل حطوا الكيسان تاع ماء زمزم هما الاولين في الدخلة. موراها حطوا لنا les assiettes تاع les salés. Les salés داروا les mini panini، داروا les magnums تاع الدجاج، داروا هاد les quiches راكم تشوفوا فيهم، كاين اللي صحولو les quiches هكذا au poulet، كاين اللي صحولو les barquettes يجوا بال fromage وال thon كيما هادو اللي راكم تشوفوا فيهم. Sinon في les sucrés حطوا لنا les verrines كيما هذا تاع normalement تاع واسمو تيراميسو، كيما انا راكم تشوفوا صحت لي panna cotta aux fraises. تما داروا انواع وكل واحد وصحلو في l'assiette تاعو. Pour les boissons حطوا لنا هاد الكيسان تاع موخيتو كما راكم تشوفوا فيهم، كل واحد اللون تاعو، كاين اللي داروه ب l'arôme تاع ال fraise، كاين تاع ال citron، كل واحد كيما قلت لكم واش صحلو. وكان كلش très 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 bon، كلش بنين، كلش ما عندي ما نقول، يعني aucun commentaire négatif كيما راهي تشوف عينكم يا البنات. La pause تاع les salés دارونا une autre pause تاع القهوة، كما راكم تشوفوا حطوا لنا des assiettes فيهم اشكال متنوعة من الحلويات الجزائرية. Par exemple داروا لنا هاد الصابلي تاع ال citron، داروا تاني صابلي تاع الشوكولا، داروا تشارك العريان، داروا التومه، كعكعات مسكرين اللي جا فيهم le thème تاع العمرة، وزادوا كعكعات تاع الطليه كما راكم تشوفوا اللي كانوا في لون الوردي. بالنسبة للكاطو راهو يبان بنين، ولكن انايا قدرت ناكل من كلش. زادو حطوا لنا هاد البريوش هدايا اللي كالعادة والعوايد تشوفوه في les vidéos تاعي، parce que ماما la plupart du temps كاع يقولوا لها الا جيتي طاطا جيبي لنا هذاك البريوش، هذا واش ندومونديوك، tellement بنين ويجي fourré بال chocolat، يعني الناس كامل تحب تاكلو. كما العادة تاعنا يقولوا العين تاكل قبل ما ياكل الفم، باش تشوفوا اهمية la présentation و la décoration تاني تاع الكاطو. راها زادو سرباو لنا هاد الرفيس كما راكم تشوفوا فيه، كان bien مشمخ بالزبده والعسل، وزادو داروا له المكسرات من الفوق و sucre glace bien sûr. الله يبارك ما شاء الله، يعني هما يعطيهم الصحة، وانتم نتمناها لكم كامل المشاهدين تاعي، ان شاء الله كل يوم ديروا عمره، وانا ايضا ان شاء الله قولوا لي امين. انا حبيباتي حطوا لنا les boîtes تاع الكاطو اللي داروا فيهم غير المعسلات، كان فيهم الصمصه المحنشه والجلجلانيه، bien sûr اللي حب يديهم يديهم معاه، واللي ما يحبش يديهم يكونسوميهم مع لاتاي تاعو. وهذا c'est le meilleur moment pour moi، الوقت اللي سربو فيه لاتاي. انا j'adore le thé، نحب بزاف لاتاي، نحب le moment هذاك اللي يحطوا فيه لاتاي، surtout اذا كان بنين ماشي حلو بزاف وماشي مر. Voilà، بعد ما كملنا شربنا لاتاي تاعنا وقصرنا، عطاولنا الكل واحد فينا عطاولو un panier يحط فيه الكاطو تاعو، اللي كاين اللي ما يحبوش ي consommer ولا يدو معاهم كما تعرفوا في القهاوي. كانت قهوة جميلة جدا، وقصرنا وضحكنا كالعادة والعوايد. حتى الناس كامل اللي كانوا حاضرين كانوا ناس طيبين جدا. هنايا تاني قبل ما نروحوا عطاولنا هاد التوزيعات اللي كان فيهم سبحة ومسك، la décoration تاني كانت بزاف شابة تاع عمرة مقبولة. المهم زينة الغاليات، هنايا وصلنا الى اخر الفيديو تاع نهار اليوم. نقول لكم شكرا على حسن المشاهدة والمشاركة. حبيت نقول للناس جدد اللي طيحوا في la vidéo تاعي مرحبا بكم في القناة. حبيت نقول لكم ايضا صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله تجوزوه كامل بالصحة والهنا. غدوه بربي ان شاء الله نحط لكم الفيديو تاع المشتريات تاعي تاع رمضان. تراطي وحش وكونوا في الموعد. ما تنساوش تخلوا لي البصمة تاعكم ب j'aime. ودوكا ما قاعدين نقول لكم تهلاو في روحكم ونتلاقاو غدا ان شاء الله. يلا سلام.